عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم لاجونس ليدرز ايموبيليي تهزكم الاس بلس 3 مزيان برشا، موجود في ريزيدونس بيان غاردي سيكوريزي في جاردان دو كارتاج، لومبلاسمون استراتيجيك وقريب من كل شيء وحلوه على الاخر، وريزيدونس نتاعنا جديده. الاس بلس 3 نلقاوها في الدوزيام ايتاج وحاجه ديريكت بروموتور، دونك لي بري باش تلقاوه هايل على الاخر. لابارت اس بلس 3 اللي متكون من صالون معها بالكون الفيو على وسط الريزيدونس والفيردور حلوه برشا. عندنا سال دو بور انفيتي وحدها، كويزين بيان ايكيبي، وعندنا سويت بارونتال ودو شامبر كوشي. في لونتري كيما شفتوا بورت بلاندي، عندنا موبل من هوني هكا بوا فرين مزيان على الاخر. نقولوا نحن الموبل هذاك نتاع لونتري اخر لمسات باش تجي خارج وتشوف روحك. دونك ومن بعد جوست تدخل تلقى الصالون. في الصالون الكارلاج نحكيو على ماربر دو لامبورتاسيون مزيان برشا بيج، وعندنا بي فيتري اون الومنيوم بلون بجنبها بالضبط فما فنتر كيف ستور الكتريك، وتخرجنا للبالكون اللي حكيت لكم عليها، بالكون واسعه بالكدا والفيو حلوه برشا هكا. خلتنا الصاله نتاعنا الزاويه ومهويه بالكدا. عندنا الكليماتيزاسيون انستالي وشفاج سنترال كيف وسيباراسيون حلوه من هوني. دخلنا للبارتي نوي. نجيو توا للسويت بارونتال اللي باش نبداو بيه البارتي نوي. الكارلاج نحكيو على بارتير افي باركي واسعه بالكدا شامبر. عندنا ستاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير، والفناتر اون الومنيوم بلون كيما في لابارتي الكل كيف خلت لنا البيت نتاعنا زاويه ومهويه بالكدا. جوست في لونطري فما دريسينغ هكايا جاي بجنب من هوني، لي بوا فرين مزيان على الاخر. دونك عندنا بلاصه التعليق، لي زيتاجير، لي تيروار من هوني. ومن الشيره الاخرى عاد في الشامبر مازلت كاين باش نوريكم السال دو سامحوني. السال دو نلقاوها بالبورت كوليسونت هذيا البوا زاده مزيان على الاخر، وكما تشوفوا هكايا كومبينيزون دي كولور حلوه على الاخر. ريفيتمون كارلاج غري دون لا ماس، فينيتر بور لايراسيون، سانيتير انكاستري، وكابين دو دوش على الايطاليان باش الماء ما يخرجولناش لبرا بيان سيكوريزي. هكا نكونوا شفنا السويت بارونتال. تو باش تعديو نشوفوا الدو شامبر كوشي وبكولوار ضاوي كيما هكا. زاده على اليسار عندنا دريسينغ من هوني ستاندينغ مزيان البوا زاده دو لامبورتاسيون يرفعنا بالكدا بورت كوليسونت، وعندنا لي زيتاجير منه هو باش نتعداو ونحكيو توا على البروميير شامبر كوشي. الشامبر نلقاوها سباسيوز وضاويه ومهويه غراس للفونيتر اون الومنيوم بلون الموجوده لهنايا، ستور الكتريك العاده، شوفاج سنترال كيما تشوفوا انستالي، والكارلاج نحكيو على غري دون لا ماس كولور غريز بالطبيعه. دونك الشامبر نتاعنا ضاويه زاده ستاف نلقاوها بيان ديكوري. الانستالاسيون تاع التلفزيون موجوده هكا. نكونوا كملنا شفنا الشامبر الاولانيه. توا باش نتعداو للشامبر الثانيه اللي نلقاوها ايدونتيك للشامبر الاولى، جوست زايد عليها بلاكار صغيرون. البلاكار نلقاوها من الكوتي هذيا بحذا الفناتر كيما تشوفوا زيد ستاندينغ مزيان يرفعونا بالكدا. عندنا شفاج سنترال انستالي. الشامبر هذه تنجم تكون ديسيني بور انفون، ترفع لنا زوج ولا ثلاثه فروشات معاهم اغموار. وهكا نكونوا كملنا شفنا دو شامبر كوشي في البارتي نوي. ومازلنا باش نحكيو على السال دو بان كومون اللي نلقاوها زاده كيف حلوه ومشرها مهويه فيها فناتر وسانيتير انكاستري كيما تشوفوا البوا اكزوتيك وين والفاسكو بلان غاديكا ما يتاثرش بالماء وندي ميغوار وبينوار كبيره. وهكا نكونوا كملنا حكينا على البارتي نوي باش تعداو نحكيو على الكويزين. الكويزين نلقاوها سيباري وحدها نتعداو لها بالبورت هذيكا فيها هكا ديكوراسيون بالفيتر فومي. الكارلاج نحكيو على بارتير افي باركي كيما تشوفوا كويزين تاعنا زاويه واسعه بالكدا عندك وين تتحرك وين تقضي وين تحط قضيتك وتطيب. لي زارونجمون لي تيروار بارتو، بلاك هيبريد واوت ديكوراتيف بويسونت وليد زاد التكتيل. كيف قلت لكم لي تيروار من هوني سهلين زاد في الحالين والتسكير فيهم سيستم فران باش ما يرجعش هكا بالقوه ويتطبق. سانيتير مزيان. وعندنا سيشوار من البارتي هذيا نخرجوا له بالبورت هذه فما لانستالاسيون تاع الماشينه لافي، والسيشوار نتاعنا يخلي الكوجينه ديما مهويه ونتحركوا فيه نقضيو قضيتنا. حتى الشفاج سنترال انستالي وستاف بيان ديكوري. هكا نكونوا كملنا الفيزيت نتاعنا. حبيت نفكركم في السوبرفيسي نتاع الابارتمون نلقاوها 152 متر كاري. لابارت تيلمون لوكس كل شيء فيه ستاندينغ مزيان البوا نوبل. نلقاوه ديريكت بروموتور موجود في عين زروان ريزيدونس بيان غاردي سيكوريزي. احنا توا في وسط الريزيدونس فيردور كيما تشوفوا حلوه برشا. فما بلاس باركينغ في السوسول. كلمونا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي. وكل عاده معنا نحنا
انت تنجم تكون لو بروبريتير.